السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. معظم البشر يحبون ويعشقون مشاهدة الحيوانات، سواء كانت حيوانات أليفة أو برية، وقد يود كثيرون في مداعبتها والاقتراب منها والتصوير بالقرب من سياجها، ولكن الحيوانات المفترسة لا يستهان بها ولا تؤتمن، ففي كثير من الحالات غدرت المفترسات حتى بمربيها القريبين منها. ومعنا في هذا الفيديو 10 من الهجمات الصعبة للأسد على السيارات، ولهذا يجب عليك البقاء في سيارتك في وجود الأسود. وشاهدوا الفيديو لآخره حيث أفضل المقاطع الرائعة. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. مشاهد لأسد يتعلق بالإطار الخلفي للسيارة. فهناك سبب ما غير معروف في رغبة الأسود في قضم إطارات السيارات. فبعض الأسود مهووسة بقضم إطارات الكاوتشو، فهناك الكثير من مشاهد الأسود وهي تمزق وتنتقم من إطارات السيارات، مثل هذا الأسد في هذا الفيديو. وحدث ذلك في رحلة سياحية لتصوير الحيوانات عن قرب في غواتيمالا، وربما لم يرغب الأسد في توديع زواره، وتعلق الأسد فجأة على الجزء الخلفي من السيارة، وبدأ في مضغ الإطار الاحتياطي في مؤخرة السيارة. وعلى الرغم من استمرار تحرك السيارة إلا أن الأسد لم يترك الإطار، وكان الأشخاص داخل السيارة قلقين وربما مذعورين بعض الشيء، وذلك بسبب حقيقة أنه لم يعد لديهم إطار احتياطي، فلقد دمره الأسد تماما. فلقد أمضوا ما يقارب الساعة والأسد يصر ألا يترك السيارة. رقم 9. مشاهد لأسد يأكل مرايا السيارة. وكانت السيدة شيرلي بنتر من برادلي ستوك تستمتع برحلة إلى محمية لونغليست في ويلتشير، وذهبوا إلى هناك للاقتراب من الحيوانات الكبيرة. وجاءت هذه اللبؤة وجعلت هذه السيارة تتوقف، ثم صعدت على نافذة السيارة وبدأت بلعق المرايا الجانبية ومضغها قليلا، وكما لو كانت تحاول معرفة ما إذا كان هذا الشيء صالحا للأكل. وبدأت في النقر على النافذة للتعرف ومصادقة ركاب السيارة، وقضمت المرآة بين فكها الهائل ولفت فكها باستمرار حول البلاستيك. وكانت السيدة وزوجها على بعد سنتيمترات فقط في الداخل، وتراقب بمزيج من الرعب والإثارة. وسألت شيرلي زوجها بأن يطلق الأبواق طلبا للمساعدة، لكنه تحرك ببطء إلى الأمام، فترك الأسد المرآة ثم انطلق وانضم إلى بقية الأسود. وعلى الرغم من وجود أسنان حادة وفك يمكن أن يسحق جمجمة الرجل، ولكن اللبؤة لم تتسبب في أي أضرار جسيمة للسيارة. رقم 8. مشاهد لأسد يصعد فوق السيارة. ففي حديقة بانرغات الوطنية بالقرب من بنغالور كرناتاك الهند، وأثناء رحلة سياحية لإلقاء نظرة على كائنات الغابة المهيبة، وخاصة الأسود أو النمور، وتحققت أمنية مجموعة من السياح عندما شاهدوا 3 أسود معا، ولكن بطريقة ربما لم يتخيلوا أبدا أن أحد الأسود سيصعد فوق سيارته. ويظهر الأسد وقد صعد فوق مقدمة السيارة، بينما يعترض أسدان آخران السيارة من كلا الجانبين، وتسببوا في توقف جميع السيارات التي كانت في رحلة في الغابة. وكان الأسد يحاول فتح باب السيارة، وبعد عدة محاولات فاشلة قام بالقفز على غطاء محرك السيارة، وعاد السائق ببطء، وبعد بضع لحظات من التوتر قفز الأسد أخيرا من السيارة، وتراجع باقي الأسود بعيدا وفروا إلى المراعي المجاورة. وتعرضت السيارة لأضرار طفيفة وتم إصلاحها من قبل إدارة المنتزه. رقم 7. مشاهد لأسد ولبؤته يقطعان الطريق. وتعرف الأسود بملوك الغابة، ولكنهم أيضا ملوك الطريق، فعندما يسيرون في طريق رئيسي يجب أن تتوقف جميع السيارات، وقد يقترب الأسد من نوافذ وأبواب إحدى السيارات، ويبدأ في النظر إلى النافذة والاقتراب من الركاب داخل السيارة. ولكن كثير من الركاب يتبعون تعليمات هذه المحميات الحيوانية بألا يفتح أحد نوافذ سيارته وعدم النزول من السيارة تحت أي ظروف. فالأسد المفترس قد يكون ليس في نيته اللعب فقط مع السائحين، فقد بدا مستاء جدا عندما لم يستطع الاقتراب من الناس. ويمكننا أن نرى الأسد لم يكن بمفرده، فقد كانت هناك لبؤة بجانبه ملقاة على الطريق، وكما لو كان كلاهما يمتلك المكان كله. وحاولت السيارات تجاوزهما، لكنها تحركت بحذر شديد مخافة إثارته، وحاول ألا يلاحظهما الأسدان اللذان لم يكونا في عجلة من أمرهما للذهاب إلى أي مكان آخر. رقم 6. مشاهد لأسد يعض إطار السيارة مما تسبب في انفجاره.
وكان شون أوبرن وعائلته في طريقهم إلى معسكر تشوكواني في حديقة كروغر الوطنية. وفي طريقهم عندما واجهوا مجموعة من الأسود على الطريق، وبعد قليل اقترب أسد من إحدى السيارات، وقام الأسد بقضم إطار السيارة، ولكن المفاجأة أنه تسبب في الانفجار المفاجئ للإطار، ففر الأسد وركض سريعا وخائفا. وبعد ذلك سارت عملية تغيير الإطارات بسلاسة وسرعة بمساعدة 3 أشخاص آخرين. ووفقا لمنتزه كروغر الوطني أنه لا ينبغي لأحد أن يغير إطارا في هذا المكان، لأن الخروج من سيارتك يمكن أن يكون خطيرا. فلحسن الحظ يبدو أن الخوف من صوت الانفجار قد أبعد الأسود. رقم 5. مشاهد لأسد يقدم اكصدام السيارة. نحن لا نعلم لماذا الأسود تهاجم السيارات بهذه الشراسة، أم قد يظنون أنها فريسة من اللحوم، أو ربما صوتها أو شكلها يثير شيئا لديهم، أو يظنون أنها كائن غريب جاء ليحتل مملكتهم. فقد تفكر الأسود: ما هذه الأجسام الغريبة الكبيرة التي تدخل موطننا وتصدر أصواتا غريبة، وتنبعث منها روائح غريبة وتقترب منا بقدر ما تريد؟ فبالطبع ستكون الأسود فضولية أو جائعة، وفي كلتا الحالتين ستحاول تذوق طعم هذا الشيء. فهذا الأسد هاجم هذه السيارة وكاد أن يحطم اكصدامها. ومن حسن حظ السائق أن الأسد لم يستخدم القوة الكاملة، وربما هو فقط يقوم بسن أسنانه عليها أو مداعبتها، أو ربما يفعل هذا من قبيل معرفة نوع لحمها إن كانت صالحة للأكل أم لا. رقم 4. مشاهد لأسد يهاجم فرس النهر وظبي في طريق عام بجنوب إفريقيا. فلقد توقفت السيارات على الطريق بسبب هجوم أسد على ظبي في أحد الطرق العامة بمدينة جوهانسبرغ عاصمة جنوب إفريقيا. وقام الأسد بالتهام الظبي وسط الطريق العام على مسمع ومرأى من المارة بسياراتهم على الطريق. ومجموعة من الأسود تهاجم فرس النهر، والذي أخرج غضبه من الأسود وضرب السيارة برأسه الكبيرة، والتي حتما تسبب بأضرار بالغة داخل السيارة. وتابعت السيارات مشاهدة افتراس الأسود لفرس النهر دون أي تدخل في عمل ملوك الغابة. رقم 3. مظاهرة للأسود في جنوب أفريقيا. فلقد نشر أحد مرتادي رحلة في حديقة كروغر الوطنية بجنوب أفريقيا فيديو تظهر فيه مجموعة من الأسود تمشي في مظاهرة جماعية على أحد طرق المحمية. وتفاجأ عابر الطريق أثناء التجوال في حديقة كروغر في الصباح الباكر بمسيرة ل15 أسدا يمشون على الطريق فيما يشبه المظاهرة المنظمة. وصرح مشاهد الموقف أن المشهد كان مذهلا، فلقد مرت الأسود بالقرب من السيارات وتوقفت السيارات لإفساح المجال لملوك الغابة. وكانت الأسود تمشي على الطريق بكبرياء وثقة دون خوف أو ذعر من السيارات، فحقا إنهم ملوك الغابة. رقم 2. مشاهد لأسد ينظف ويلعق السيارة. وكان الأسد الأفريقي المسمى شين البالغ من العمر 15 عاما، فكان يظهر مودة بشكل غريب للسيارات الكبيرة، وبطريقة مشابهة للقطط الكبيرة عن طريق تنظيفها وفركها. وفوجئت سوزان سكوت مديرة في محمية الأسود جي كونسيرفيشن في جنوب أفريقيا برؤية السلوك غير المعتاد، لكنها قالت إنه جعلها تشعر وكأن السيارة جزء من مملكته. وقالت سوزان أن الأسد شين يحب سيارات الأشخاص الذين يعتنون به، ونعتقد أنه يعتبرنا جزءا من ملكيته الخاصة ويعبر عن المودة تجاهنا، وكما تفعل الأسود مع جميع أعضاء رعيتها بحك الرأس والعناية بهم. وهذا فريد للغاية، على الرغم من أن معظم الأسود الأخرى لا تفعل ذلك بالسيارات، بل على العكس قد تحطمها. وكما أن الأسد شين يلعق السيارة ثم يميز السيارة أيضا عن طريق رش بوله عليها، وهذا فقط لإثبات أنها ملكا له. رقم 1. مشاهد لأسد ينجح في فتح باب السيارة. فربما لا يخطر ببال أحد أن الأسود يمكنها فتح أبواب السيارة، فربما نشاهد الأسود من خلف الزجاج أو من خلف السياج، ولكن الاقتراب ووجود لبؤة تفتح باب سيارتك شيء مختلف تماما. فمحاولات الأسد لفتح باب السيارات التي تقترب منه كثيرة ودائمة، فالأسد تعود على عض مقبض باب السيارة ومحاولة اقتحامها. وحتى إن لم ينجح في فتح باب السيارة فهذا المشهد كافيا لإثارة الرعب في من يركبون السيارة، فهو كان على وشك الوصول إليهم. ولكن رغم هذا وأثناء رحلة لمحمية حيوانية، وتم تصوير مقطع فيديو بواسطة أحد ركاب السيارة وهم يشقون طريقهم وسط كبرياء الأسود ويصورون لبؤة مجاورة للسيارة ويشيرون إليها، مما جعلها تقترب منهم وتقدم لهم التحية. ولكن كانت تحيتها بقدم مقبض باب السيارة بأسنانها القوية والمخيفة.
وتمكنت في النهاية من الإمساك بالمقبض جيدا ونجحت في فتح باب السيارة. ولحسن الحظ كان لدى أحد الركاب عقل سريع لإغلاق الباب، وإغلاقه بسرعة فائقة قبل أن يصبح أيا منهم فريسة سهلة المنال. وبعد الصراخ والصيحات المفهومة يأتي التعليق اللطيف: يا إلهي، لم أكن أعرف أنهم يستطيعون فعل ذلك، ولكن يا عزيزي أنهم قادرون، وعلى أكثر من ذلك. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.